البنات اللي تحب تدخل المجموعة تاعي وحابة تعرف وين هو رابط المجموعة، تدخل voilà هنايا على القناة تاعي. voilà كيما راكم تشوفوا، اضغطوا على الاسم نتاعي، voilà كيما هكا تضغطوا عليها. كي تضغطوا عليها تجيكم الصفحة الرئيسية تاع القناة. هذا هو كيما راكم تشوفوا فيسبوك هذا، تضغطوا على تكليكيو على الرابط هذا يديكم مباشرة الى المجموعة. parce que انا ما كنتش عارفه باللي نقدر نحطو، mais بعد ما قريت لقيت باللي نقدر. voilà هذا هو ال groupe تاعي يا البنات. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير البنات، مساء الأنوار، مساء الإرادة، مساء العزيمة، مساء الثبات ومساء القوة برب إن شاء الله. مساء الخير، ان شاء الله تكونوا كامل كامل بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير ان شاء الله. وانتم تشوفوا في فيديو نهار اليوم، بداية ما تنسونيش حباباتي تدعموني بال j'aime مادامكم تشوفوا في الفيديو هذا، الله يزهي لكم الايام ان شاء الله. بالنسبة للمشتركات اللي راهم يلتحقوا بيا جدد نقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم والعتبة لينا. والمشتركات الوفيات اللي راهم يعني يتبعوا فيا في النظام هذا نقول لكم كامل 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 وين ما كنتم يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم على كامل les commentaires، على كامل التعليقات اللي راكم تعلقوا لي فيها وتفرحوني بها. ان شاء الله ربي يفرحكم بها، يفرحكم ان شاء الله في اخر المشوار واخر النظام هذا اللي رانا نتبعوا فيه مع بعضنا. نشكركم على كل الدعم، على كل الكلام الحلو اللي راكم تقولوا لي فيه، الله يحلي ايامكم ان شاء الله. بداية ما زلنا مستمرين مع سلسلة التحدي تاع 13 يوم. اليوم جيتكم في اليوم الخامس. الحمد لله يا رب العالمين، فات كله ثبات وفات كله عزيمة وفات كله إرادة، الحمد لله يا رب العالمين. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال يا ربي. كما قلت لكم في الفيديو السابق، اللي تحب يعني تتشجع أكثر فأكثر في العمل نتاعها وباش تلقى نتيجة أكثر، مليح لها المجموعات. كل ما تكونوا groupe، كل ما تكونوا مجموعة، كل ما تكونوا أكثر من 10، كل ما تشجعوا بعضاكم أكثر فأكثر. كما شفتوا في بداية الفيديو وريت لكم كيفاش تدخلوا لل groupe تاعي. ال groupe تاعي راهو شامل كامل، يعني من كل الميادين، ما رانيش حطاتو غير للريجيم، لكن نستغلوا حنايا ال groupe هذا ونستغلوا اللمة هذه ونديروها للوصفات وللتحديات كما يعني قلت لكم عليه. ان شاء الله تتوفقوا فيه وتحطوا فيه كل يومياتكم. ان شاء الله اللي مازال ما بداتش نقولها غير بداي، راهو هايل النظام هذا. اللي راهي مازالها تخمم فيه نزيد نشجعها وندعمها اكثر فاكثر. الحمد لله النتائج بدات تبان، الحمد لله النتائج يعني ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي. نخليكم مع التقرير اليومي نتاع نهار اليوم. بداية كيما تعودتوا عليا ولازم وضروري على الصباح لازم نشرب الماء بدون ولا أي إضافة، لا سكر لا قارص ولا خل ولا أي شيء، ممنوع أي إضافات. هنايا وريت لكم باللي راني ما رانيش ندير في السكر، وريت لكم الفنجان راهو فارغ. هنايا راح نحط فنجالي تاع القهوة، حطيت فيه القهوة كما راكم تشوفوا سخونة هايلة الله يبارك. شوفوا هي البنات اليوم من المفروض قهوة وحدها وحبه جزر. انايا على الصباح باش ناكل الجزر الزروديه impossible ناكلها، خليتها للغدا. نتوما اللي تقدر، انا عجبني الجو، جيت في البالكون هنايا النو تصب الله يبارك خيرات ربي، ربي ما يحرمناش منها ان شاء الله. وشربت les compléments تاوعي هذوك les vitamines. هنايا في فترة كل فترة نشرب الماء انايا، يعني على العموم كل دقيقة راني نشرب في الماء. Voilà، راني وريت لكم، راني كل مرة نشرب الماء. هنايا وقت الغداء نتاعي، كما قلت لكم هذيك الزروديه راني يعني ربيتها الصباح، قلت on sait jamais بالك نقدر ناكلها، mais ما قدرتش ناكلها صراحة الصباح، impossible. الصباح مولفين رواحنا في الحليب، في القهوه، في الخبز، في الكرواسون، جينا نوض الصباح ناكل زروديه، هذه impossible. هنايا وقت الغداء عاودت جبتها، ديكوريتها زعما باش تعمر لي عيني، زعما ماشي نحطها هكاك برك، لازم الديكور ثاني يلعب دور، ديكور خفيف برك، بالك تقولوا واش من ديكور راكي ديري فيه. وهنايا في الغداء ثاني لازم في البرنامج عندنا 200 غرام نتاع ال thon نتاع الماء، راكم تشوفوا فيه راهو spécialement تاع الريجيم، اللي توفر عندها تاع الماء دير، اللي ما توفرش دير تاع الزيت بصح تعصروا مليح مليح من الزيت وتاكلوا، يعني تقدر، بصح من المستحسن هو هذا، يعني وشوية صامت، بصح ما عندناش واش نديرو. ها هو les calories تاوعو، شوفوا راه في 100 غرام فيه 112 calories، يعني في 200 غرام راهو حوالي 225 هكا كلها نتاع les calories. يعني الغدا تاعي راه كان يعني قليل خلاص خلاص. اللي توفر لها thon يعني ماذا بها، اللي ما قدرتش، اللي ما توفر لهاش تعوضوا بحوت ولا l'essentiel يكون هنايا متوفر. في اليوم الخامس لازم يكون متوفر l'oméga 3 اللي يعني يحتاجو الجسم تاعنا للدماغ، مادام رانا ريجيم وراهو قليل السعرات للدماغ والعينين وكلش، يعني راكم تعرفوا يعني l'oméga 3 مختص بالجهاز العصبي. Voilà، هنايا راني فرغتهم وحطيته هنايا وكليت بصحتي، خلطتهم مع الزروديه وجاوني ملاح، يعني على الاقل نص نهار نقدر ناكل زروديه normal. هنايا في العشاء عندي في المقرر عندي 200 غرام تاع les escalopes. كما قلت لكم كل وحده واش تحب، تحبوا ديروا les escalopes ولا تحبوا ديروا les steaks تاع البقري، يعني اللي ما تقدر تشري تاع العجل normal، واللي ما تقدرش تقدر تشري ثاني نتاع هذاك تاع المستورد. انايا صراحة ما نحبوش تاع المستورد هذاك، ما نحبوش كامل كامل كامل، يعني مرة ذقتو جاني فيه الريحة ما سيبورتيتوش. وتاع العجل la vérité دروكا راهي كيما نقولوا المستوى الميزانة قلت الميزانة، الميزانية راهي ناقصة شوية، رانا غير نتقشفوا شوية شوية، راكم تعرفوا الدار وتعرفوا الريجيم ثاني يتطلب تسمى. Alors escalope راهو هو الحنين فيهم شوية وبنين ثاني. L'essentiel هنايا بعد ما طيبت كلش راني نوزن فيه وشحال يجيب لي، parce que يعني انا presque يوميا نشري قيس 25,000 تاع les escalopes، نشريه هكا جديد، نشريه frais، ومن بعد نقليه نشويه كما شفتوني، ما شويتوش يعني بالزيت ولا ما درت، ما نديرش حتى قطرة تاع زيت، نشويه في هذه المقله، في الطاجين هذا راهو double face. شوفوا الله يبارك، هنا جاتني الكمية 196، يعني ناقصه 4 غرامات والله. دركا نصفي هذاك المقله مليح مليح. شوفوا البنات هنايا normalement في ال programme كاين شوي، كاين السلق هنا في العشاء، لكن انا ما توفرش عندي، عييت يعني بعثت وليدي بيحوس لي عليه ما لقاش، درت في بلاصتو البسباس. نتوما الا توفر عندكم ديروه السلق، ديروه احسن. تحبوا تاكلوه خضر هكاك، تحبوا يعني كيفاش نقولوا، ديروه في المقله يذبال مليح، ديروا فيه شوية تاع الثوم، وديروا فيه شوية تاع الكمون وشوية تاع الملح، فلفل كحل، فلفل احمر، تبلوه مليح، خليه يطلق روحه مليح، ومن بعد نكولوه. وتيزانتي عادي كما والفتوني، هنايا درت تيزانه تاع النعناع باش نرقد بها. هذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، وسلام.